الغزالات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غنقدم لكم الكوزامية كيف ما تتشوفوا. المقادير اللي غنحتاجو فيها الكالامار والكروفيت وبودر تاع الثوم وبودر تاع البصل والبزار، هادشي اللي غنحتاجو، والبطاطا مقليه والبشاميل. خليكم مع المراحل تتشوفوا كيفاش الطريقه. الغزالات ديالي كيف ما تتشوفوا معايا، غندير شويه د الزيت الروميه في كاسرونه، خلي الكاسرونه تسخن مزيان وسخن داك الزويته اللي درنا فيها. ودابا غندير الكالامار يتشحر ليا مزيان في ديك الزويته. هانتوما كيف ما تتشوفوا. وغندير شويه الملحه على حسب الذوق، كل واحد والذوق ديالو. شويه الملحه. صراحه هاد الكوزاميه تتجي زوينه وخفيفه، جربوها زوينه بزاف. بنات ندير شويه بودر تاع البصله وغندير بودر تاع الثوم، غير شويه شويه ما تكتروش، على حسابكم، على حسب المذاق والكميه اللي عندكم. ودابا غندير شويه البزار. صافي هاد الشي اللي فيها ما فات حتى حاجه اخرى. صافي وغنخليو هاد الكالامار يتقلى مزيان. وجاهدوا البوطه لانه الا خليتوها على نار هاديه تيطلق الماء ديالو. كيف ما تشوفوا انا راه طلق لي الماء ديالو، تجهدت البوطه عاد نشف. صافي ومني تيتصوطا من البعد تنديرو الكروفيت. وخليكم مع المراحل. دابا انا غندير الكروفيت نفس الطريقه تا هوايه. غندير فيه تا هوايه شويه البزار، شويه الملحه والبودر تاع البصله وبودر تاع الثومه، نفس المقادير كيف ما تتشوفوا معايا. كيف ما تتشوفوا الغزالات ديالي في نفس الكاسرونه اللي كنت قليت فيها الكروفيت والكالامار، ما غسلتها ما والو. غندير فيها البشاميل. كيف ما تتشوفوا درت 2 معالق تاع الزبده، 2 معالق كبار. غنخليها حتى تذوب ليا مزيان. ومني غتذوب غندير فيها 2 معالق تاع الدقيق. وانتم خليكم معايا تتشوفوا طريقه البشاميل ساهله هذه، تتجي زوينه. هما 2 معالق تاع الدقيق عابراهم، وتحركوها مزيان مع ديك الزبده. تتبقى الزبده طاغيه على الدقيق اكثر من الدقيق باش ما تتعجش، شتو. ودابا غندير الحليب وشويه البزار ومليحه. صافي هادشي اللي تندير فيه، ما تنديرش فيه انا الكوزه. الغزالات ديالي كيف ما تتشوفوا غنقلي البطاطا، غنقليها غير في القلايه الهوائيه. ومني غتقلى غنرجع معكم باش تكملوا الوصفه.
وكيف ما تتشوفوا الغزالات ديالي درت الكروفيت والكالامار خلطتهم مع بعضياتهم وزدت عليهم البطاطا حتى هي اللي قليت. غنحرك كل شي مع بعضياتو، نحركهم مزيان باش يتخلطوا. ودابا غنزيد البشاميل كيف ما تيبان لكم، غنزيد البشاميل وغنحرك مزيان وغنزيد حتى القشطه. ماشي ولا بتكون عندك كريمه تاع الطبخ، اللي ما عندكش ديري غير القشطه تطلع بها زوينه. عرفتي طلعت زوينه حيت القشطه اصلا هي مسوسه ما مالحه ما حلوه. كيف ما تتشوفوا الغزالات ديالي انا هنايا غنزيد معلقه تاع القشطه، واللي شاط غنزيدو في البشاميل. صراحه تتجي زوينه، جربوها بالقشطه تتجي زوينه. ماشي ولا بتكون عندك كريمه الطبخ، القشطه تتجي بها زوينه. جربوها ومن تجربوها قولوا لي الراي تاعكم الا عجبتكم. ما غتندموش انكم جربتوها لانها تتجي زوينه صراحه. واللي شاط راني خلطته مع البشاميل كيف ما تتشوفوا. غنحركو مزيان وخليكم مع الفيديو. ودابا الغزالات ديالي غنديرها في هاد الصينيه تاع الطين اللي تتشوفوا. هاد الصينيه تاع شخص واحد، ومعروفه هاد الصينيه بها اصلا هي تدار في الصينيه تاع الطين، معروفه الكوزاميه تدار في الصينيه تاع الطين. كيف ما تتشوفوا تما حركت البشاميل، وهنايا ها هو الخليط اللي كنت خلط تاع الكروفيت والبطاطا والكالامار، ها هو غنديرو في الصينيه كيف ما تتشوفوا. رقد داكشي اللي درت الخليط مزيان. دابا غندير عليه جبنه شيدر، تتجي زوينه صراحه مع مالحه تتعجبني نديرها وتنخدم بها بزاف. ومن فوق منها غندير البشاميل اللي ديجا خلطته مع القشطه، وهنا غندير الموتزاريلا. وهذا هو الشكل ديالها، تتجيو كطبقات تتجي زوينه صراحه بنينه بلا ما الواحد يشريها. تتباع شويه غاليه، اللهم يصاوبها في الدار احسن حاجه، تطلع ارخص وتطلع اقتصاديه على تاع الزنقه. وهذا المول الثاني اللي عندي، كانوا عندي جوج تاع الطين، واحد تهرس ليا وبقى هذا. قلت ما كاين حتى مشكل درت الثانيه في هذا، حتى هذا جا فيها زوين على قداني، حتى هو صغير تاع شخص واحد. وهنا غندير كيف ما تتشوفوا الشيدر نفس العمليه. خليكم مع الفيديو غزالاتي. كيف ما تتشوفوا الغزالات ديالي هذه هي الكوزاميه. تتجي محمره من الفوق صراحه تتجي لذيذه زوينه. جربوها، الصحه والراحه.